هو تعبير حقيقي عن المشاعر وعن ما يدور بداخل الإنسان، بنفس الوقت هو رسالة إنسانية هادفة لازم تكون توصل. انت شايفه هالشكل؟ تقريبا يعني. زين، خلينا نشوف رسالتك الانسانية ونستهل الحلقة بقصيدة. إن شاء الله. ضيعت عمري بدرب تاليته حيرة، مستحي من سنين عمري، اش ما اباوع على المراية وجهي من الفشلة ديرة. الله الله. ودي انام وماكو بين ضلوعي حرقة، ودي اذكر شي قديم وما عليه كفي اصدقه. الله الله. اتعب واجهل معادلة الزمن. ما عشت بالماضي لذة، شنو جاي ادفع ثمن؟ الله. ما ادري ياهو يقود بي. الله الله. اتعب واجهل معادلة الزمن. ما عشت بالماضي لذة. شنو جاي ادفع ثمن؟ ما ادري ياهو يقود بيه. الله. كأني روجة بتالي دربي كل شي ما القى ويرجعني الجرف، وابقى وحدي الليل كله مقابل عيون السقف. الله. بقلبي ادور عن حبيبه وما تصح، ومنين تحب واشتاق وازعل. وازعل وانجرح. الله. بقلبي ادور عن حبيبه وما تصح، ومنين تحب واشتاق وازعل وانجرح. فارغة بوجه الشوارع بطرق ضويات المدينة، وحال واحدهن مثل حالي حزين مدنق وعلقة عينه، والقمر مو يمي باله هسه ليلة وملتهب والهان اكيد، والورد من دار وجهه يدري ما عندي حبيبه. الله. وخاف منه يموت بيدي ما يحسبونه شهيد. الله. والقصايد ما تحرك بيه شيء. الورد من مات بيدي. ايه شوية صوتك ناس. الورد من دار وجهه. والقصايد يدري ما عندي حبيبه، وخاف مني يموت بيدي ما يحسبونه شهيد. الله. والقصايد ما تحرك بيه شيء، ما مشي بقلبه حنان، والصبح ما حسه يفرق عن وحشتي بليل امس، هم بعدني بلا امان. الله. كلها وحشة، لا دمع خط بوجنتي ولا جدم مر بعتبتي، وصفن وما مش ولا فكرة قصيدة من الشعر تلزم صفنتي. الله. كني شاعر ميت بطرق القديم ومن قبل منتهي قصتي. الله الله. وهذا وقتي. الله. سيد رحمه على والدي. كني شاعر ميت بطرق القديم. الله. ومن قبل منتهي قصتي، وهذا وقتي. يا قلب عدوك كلهم القبل الامس والتو جاي، بعد لا تندار اصلا ما بقى واحد وراه، وهو وقتي. الله. من يدك دقات حيره. الله. لا يفكني. سيد عيدها يا رحمه على والدي. يا قلب عدوك كلهم الامس والتو جاي، بعد لا تندار اصلا ما بقى واحد وراي. الله. وهو وقتي من يدك دقات حيره، لا يفكني ولا يموتني، بحيث هاي صار سنين عايش وانا بنفاس الاخير. الله. الله عليك حبيبي. يا ربي ان شاء الله.